المغرب، الامارات، الاردن، مصر، هذوك المطبعين اللي باعوا القضيه الفلسطينيه واللي اقاموا علاقات مع اسرائيل واللي خانوا واللي كذا واللي كذا، شفناهم غير هما راهم يبعثوا في مساعدات في رمضان الكريم وانقذوا الغزاويين من مجاعه تاع غزه. راكم شفتوهم كامل كيفاش لقمه عادوا ياكلوا في النباتات في الاعشاب، اي حاجه يلقاوها ياكلوها. مجاعة صراحة، لولا انه جات مساعدات تاع البلدان هذه. بعدا بصح انا قلت هادو مطبعي، وانا كنت دائما نقول انه العبرة ماهيش في انك تقول انا ما نطبعش، وانا لا اهرول نحو التطبيع كما قال واحد خونا. انا نشوف في نوع من الهرولة للتطبيع. احنا اولا ما نشاركش فيها وما نباركش فيها. اي خويا ما تهرولش، ماشي مشكل، انجاز عظيم، بصح انت واش قدمت؟ من غير 100 طن من الشعارات تاع ضارمه او مظلومه وغيرها انت ارسلت مساعدات؟ ما تقدرش تدخل مساعدات اصلا الا بموافقه السلطات الاسرائيليه. وشكون يقدر ياخذ موافقه السلطات الاسرائيليه؟ هم الناس اللي عندهم اتصال مع الناس هادو، يحاولوا يتواصلوا معاهم، يضغطوا عليهم، يديروا مقايضات. المهم الغزاويين هادوك ما يموتوش بالشر، المهم ياكلوا هادوك الوليدات مساكن اللي يضلوا يجاراو كش ما ياخذوا حفنه من رز ولا حفنه من معكرونه. هيا روح عتبود، قول لنا انت واش قدمت؟ الحاله راهي تفضحت. تفضل يا تبود. القضية الفلسطينية نتبعها أنا شخصيا. خليوها عليا انا القضيه الفلسطينيه. زدنا 100 طن من الشعارات، زيد يا تبود ربي يخليك. راك بهدلتنا، عطينا حاجه قدمتوها، اوكي ما هرولتوش نحو التطبيع، اوكي القضيه الفلسطينيه نخليوها عليك. ها تفضل يا سيدي، روح وكل الغزاويين. والو بصح ما نساوش. وما صح 100 طن من الشعارات الفارغه، 100 طن من ظالمه او مظلومه، تحكينا حاجه اخرى. مليون ايموجي تاع اغضبني، ومليون تعليق، ومليون ايموجي تاع احزنني، هذوك ما نساوهمش. هذا ما قدم النظام الجزائري، لا وزن لا هيبه لا مواقف، بصح الشعارات والايموجي هم النمبر 1. الله المستعان.